كيفية التصويت والاقتراع في الانتخابات العامة السويدية للعام 2018. من خلال هذا الفيديو الإرشادي سوف تعرفون كيف يمكنكم التصويت في الانتخابات العامة، والتي تضم انتخابات البرلمان السويدي، انتخابات مجالس البلديات، وانتخابات مجالس المحافظات. من يحق له التصويت؟ لكي يكون لك الحق بالتصويت يجب أن تكون قد بلغت من العمر 18 عاما في تاريخ أقصاه يوم الانتخابات، كما أن المعلومات المدرجة في سجل قيد النفوس دائرة الضرائب خلال فترة 30 يوما قبل يوم الانتخابات هي التي تحدد إذا كان لديك حق التصويت وما هي المنطقة الانتخابية التي تنتمي إليها. لديك الحق بالتصويت في البرلمان السويدي إذا كنت مواطنا سويديا مقيما في السويد، أو أن تكون قد أقمت سابقا في السويد. لديك الحق بالتصويت أيضا في انتخابات المجلس البلدي ومجلس الإقليم المحافظة إذا كنت مواطنا سويديا ومسجلا في السويد، أو مواطنا في إحدى الدول الأوروبية الأعضاء، أو مواطنا في أيسلندا أو النرويج ومقيما في السويد. أيضا إذا كنت مقيما إقامة شرعية في السويد لمدة 3 سنوات على التوالي قبل يوم الانتخابات. سيحصل أولئك الذين يتمتعون بحق التصويت على بطاقة تصويت عن طريق البريد قبل الانتخابات بحوالي 3 أسابيع، وسيكون مدرجا على هذه البطاقة نوعية الانتخابات العامة التي لديك الحق بالتصويت فيها، إضافة إلى الاسم، العنوان، وأوقات الدوام في المركز الانتخابي. كما ستحوي هذه البطاقة على معلومات حول المراكز الانتخابية الخاصة بالتصويت المبكر. إذا رغبت بالتصويت المبكر عليك اصطحاب بطاقة التصويت معك، وإذا لم تحصل على بطاقة التصويت الخاصة بك أو في حال فقدان البطاقة عليك حجز بطاقة جديدة لدى البلدية أو سلطة الانتخابات. قوائم الانتخابات كما ترون على الشاشة الظاهرة أمامكم. يكون لون قوائم الانتخابات الخاصة بالبرلمان أصفر، وأبيض اللون بالنسبة لقوائم انتخابات مجلس البلدية، أزرق اللون لقوائم انتخابات مجلس المحافظة. توجد قوائم الانتخابات في كافة الأماكن التي يتسنى لك التصويت فيها، وكذلك توجد لدى الأحزاب. إذا رغبت بالتصويت المبكر أو التصويت عن طريق وكيل فقد تحتاج حينها أن تجلب قوائم الانتخابات من الأحزاب أو من البلدية. التصويت على الأحزاب: أولا وقبل كل شيء يجب أن تصوت لحزب ما، سيكون اسم الحزب مدرجا على قوائم الانتخابات. إذا لم تجد اسم الحزب الذي تريده يمكنك جلب قائمة انتخابات خالية وتكتب عليها اسم الحزب بشكل واضح قدر المستطاع. التصويت الشخصي: إذا رغبت بالتصويت لصالح أحد المرشحين في حزب ما فبإمكانك حينها إعطاء المرشح تصويتا شخصيا من خلال التأشير بعلامة إكس في المربع المقابل لاسم المرشح في القائمة الانتخابية، ويمكنك التأشير أمام اسم المرشح مرة واحدة فقط. ينبغي عليك تأكيد الهوية. لكي يتسنى لك التصويت عليك تأكيد هويتك من خلال إبراز بطاقة تعريفية، على سبيل المثال رخصة القيادة أو جواز السفر. إذا لم يكن بحوزتك أي هوية تثبت شخصيتك يستطيع شخص آخر أن يؤكد هويتك، ولكن على هذا الشخص أن يبرز بطاقة تعريفية. التصويت: قم بالتصويت بمركزك الانتخابي في يوم الانتخابات. يمكنك التصويت فقط في المركز الانتخابي المدون في البطاقة الانتخابية. يتم فتح المركز الانتخابي فقط في يوم الانتخابات. عندما تقوم بالتصويت في المركز الانتخابي يتم التأشير على اسمك في قائمة الناخبين، وتوضع قائمة التصويت في صندوق الاقتراع. قم بالتصويت المبكر في بلديتك الخاصة أو أي بلدية أخرى. يبدأ التصويت المبكر يوم 22 من شهر أغسطس ويستمر إلى يوم الانتخابات. ينبغي عليك اصطحاب بطاقة التصويت إذا رغبت بالتصويت المبكر، لأنها ستستخدم لإرسال صوتك إلى مركزك الانتخابي، حيث سوف يتم عد الأصوات هناك. يمكنك الحصول على معلومات بخصوص التصويت المبكر على الموقع الإلكتروني لمصلحة الانتخابات www.val.se أو من بلديتك. التصويت من خارج السويد: إذا كنت خارج السويد فبإمكانك التصويت عن طريق البريد
أو التصويت في السفارات أو القنصليات السويدية. في حالة التصويت عن طريق البريد، أي عن طريق إرسال رسالة، تحتاج إلى مواد خاصة تحجزها من مصلحة الانتخابات. يمكنك البدء بالتصويت عن طريق البريد قبل يوم الانتخابات بفترة لا تزيد عن 25 يوما، ويمكنك التصويت في السفارات السويدية والقنصليات بفترة لا تزيد عن 24 يوما قبل موعد الانتخابات. يستطيع البعض أن يصوت عن طريق وكيل إذا كان الشخص لا يستطيع أن يذهب إلى المركز الانتخابي أو قاعة التصويت بسبب التقدم في العمر، المرض أو الإعاقة الجسدية. يمكن أن يكون الوكيل حينها الزوج، الزوجة، العشير، أولاد الزوجة، أولاد الزوج، أولاد العشير، الأحفاد أو الأشقاء. كما يمكن للشخص الذي يعمل لمنحك الرعاية الصحية أو الشخص الذي يقوم بمساعدتك أن يكون وكيلا عنك. كما يمكنك التصويت عن طريق وكيل إذا كنت مسجونا في الحبس الاحتياطي أو مسجونا في سجون الرعاية الجنائية. حينها يمكن للموظفين أن يقدموا لك المساعدة. إذا كنت متواجدا بالقرب من ساعي البريد في الأرياف، يستطيع حينها ساعي البريد أن يكون وكيلا عنك. ومن أجل التصويت عن طريق وكيل تحتاج إلى مواد خاصة عليك أن تطلبها من البلدية أو من مصلحة الانتخابات. وقبل الختام وللتذكير بكل ما مضى، ابقوا مع هذا الفيديو التوضيحي والذي لا تتجاوز مدته دقيقة ونصف. دمتم بعون الله وحفظه ورعايته. إذا اخترت التصويت في يوم الانتخابات، فعليك القيام بذلك في مركز الاقتراع المذكور في بطاقة التصويت الخاصة بك. الإجراء كالتالي: ابدأ باختيار أوراق الاقتراع. إذا لم تتمكن من العثور على أوراق اقتراع حزبك، فاختر ورقة اقتراع فارغة واكتب اسم الحزب عليها. اكتب اسم الحزب بوضوح قدر الإمكان. خذ مظارف الاقتراع. اذهب وراء حجيرة التصويت الشاغرة. ضع علامة إكس بجوار اسم مرشحك المفضل على ورقة الاقتراع إذا كنت ترغب في الإدلاء بصوتك له. ضع ورقة اقتراع واحدة في كل ظرف وأغلقها. اذهب إلى مسؤولي اللجنة الانتخابية وقم بتسليمهم الهوية الخاصة بك ومغلفات بطاقة الاقتراع الخاصة بك. يقوم مسؤولي اللجنة الانتخابية بفحص هويتك والتأشير بأنك قمت بالتصويت. وأخيرا يضع مسؤولي اللجنة الانتخابية مظارف الاقتراع في صناديق الاقتراع. لقد صوتت الآن. Here we go.